امشي امشي امشي. ولك صعدش للسطح ومطلعه راسك فوقاها. ولك انا اختك الكبيرة واخذ حكايتي الى ان تجي قسمتك وترحين البيت رجلك. شلون تجيني القسمة وانت سديتي حتى باب القسمة والنصيب؟ ولش تردين نفتح الباب والرايح والراد يشوفك؟ هو يا مشلب بينا غير طايح الحظ هالنو، وهو ما يريدها بالحلال وانت تدرين. مو طالب. ولش لا تجيبي لي طارة طويلب. هو ايش عنده حتى طيش له؟ ها؟ ايش عنده؟ مبارك فالح بالدفاتر والكتب والشعر وحكاياته، لولا مشرجه والثانية مغربه. وبمن يعيشك؟ بماعون الباجله اللي ياكله ببلاش ابن حميمه. جا هاي نومتي يمك لحد ما يجيني واحد زنقين، والزنقين قابل يرضى بالصافي. اسكتي اسكتي، ما اريد تجيبين لا طاري طويلب ولا طاري طلعه. خوش ولد. شني حكايات تطب منها وتطلع منها؟ شو السالفة؟ امشي يا واد. اني هناو. ها هناو. ليش؟ انت مشتكي عند معهود الكويت علي؟ انا مشتكي يم الله عليك. وما تفتكين مني، وين ما تشتكين اشتكي. اقول لك انت شنو تدق الباب على بنيات قاعدات وحدهم بالبيت؟ ما تستحي؟ ما عندك غيره؟ خلي عندك حمية شوية. دخل لي وحده من البنات تقبل فيا واصير هالكن سد وحمى. خاب يا سد يا حمى، انت واحد زايعتك القاع، القطاعات كلها تدري بيك انت شني. وليش؟ لا تطولي لسانك، ترى والله قصة. هنا وتروح منا وتتشفى شري، يا علم القطاع كله عليك. وهاي يا قطاع اللي تلمي علي. يلا اريد واحد ينتق بيه الا العايف روحه. انت واهل القطاع كله يعرف منو هن طيارة. فاستر على اختك وعلى روحك احسن لك، لا تعرفين شو اسوي. غسلت وغسل غسلك.